السلام عليكم ورحمة بكم في لا بروميير فيديو تيوري دي بروبابيليتي. بون بزاف لي زيفينمون في الحياة ديالنا ديكول دو لا كوانسيدونس. مثلا فاش نتلاقاو مع دي زامي او لا دي بروش، نمشي شي بلاصة واش نتلاقى بشي واحد، لي زانتيراكسيون دي موليكول او لا دي بارتيكول يعني سون ديكري en termes de probabilité عن او اي ستاتيستيك بيان سور. يعني بزاف د الحوايج، يعني نقدر نقول ان غيان ني بلو فوندامونتال كو لو هازار. بون هادشي بعيد يعني بعيدا عن ان كاين واحد يعني واحد لا لوا ديفين اللي سميتو. انا جو بارل هنا ديال شي حاجه اللي ان ايفينمون او لا واحد ليكسبيريونس اللي متعلقه بيا انايا، واشنو العلم ديالي بلي ريزولطا ديالها. انايا شنو العلم ديالي بلي ريزولطا ديالها تقدر تكون واحد الحاجه كوانسيدونس بالنسبه لي انايا، ولكن غير بوغ يعني اون اوتر بيرسون لا. باغ اكزومبل شي واحد يعطي يعني كادو لشي واحد اخر، لو بروميير اللي غيعطي الكادو راه ماشي راه يعني صانع غيان هازار، راه هو وجد باش يعطي واحد الكادو، ولكن هذاك اللي غياخذ الكادو بيان سور راه يعني تما كاين واحد ما كانش في علمه انه ياخذ هذاك الكادو. الوغ لا اون بارل بشي حاجه اللي هازار، شي حاجه اللي انكونو بالنسبه ليه، هو شي حاجه اللي انسيغتان. اوكي دابا المهم لامبورطون عندنا هو ان هاد لانسيغتان، هاد لانكونو، هاد الهازار، هاد لو موند ديال لا كوانسيدونس، واش عندي واحد التحكم فيه او لا؟ واش نقد يعني نصوب واحد الموديل اللي او موان، ولا يعني تقول او موان يعني او موان، ولكن يعني نو يعني في الحقيقه راه هي الحاجه الماكسيموم فين نقدر نوصل، انني جو بو جوست ريدوير هذيك لانسيرتيتود او هذاك لو هازار ديالي. ما نقدرش ندير واحد التحكم مطلق في الريزولتا ديال ان ايفينمون ديال واحد ليكسبيريونس. الوغ بوغ ريدوير لانسيرتيتود خاصني دابور نفهم لا ناتور ديالها، وخاصني نلقى لي زوتي يعني بوغ لي كومباتر ناناليزي. و بيان سور هنا فين نوصلوا النقطه ديالنا، اي سي بور سلا كون ا بوزوان بيان سور دو لا تhéorie دي probabilités et de la statistique اللي هي بنت la probabilité. Alors on commence par quoi? On commence par ce qu'on appelle un modèle probabilistique. Un modèle probabilistique. Okay. Modèle probabilistique. شنو هو هذا الموديل probabilistique؟ سي باغ اكزومبل عندي هاد لي دي ديالي ياك، وغادي نرميهم مثلا هكذا. عندي هادي تتسمى اون اكسبيريونس. الاكسبيريونس ديالي هي انني نرمي هاد لي دي. هنايا عطاتني الد الاول عطاني 2، والد الثاني عطاني 4. هادو يعني ان هنا عندي 2 وهنا عندي 4 تسموا لي ريزولتا ديال ليكسبيريونس ديالي. فوالا عندي ليكسبيريونس هي هادي، او اشنو خرج ليا هما لي ريزولتا. ان موديل بروبابيليستيك هو انني يعني هاد الاكسبيريونس ديالي ولي ريزولتا ديالهم يعني نلقى واحد ديسكريبسيون كونتيتاتيف ديال هاد لا سيتوياسيون، اولا ديال واحد الفينومين، اولا ديال اون اكسبيريونس، يعني بيان سور دون لو ريزولتا انسيغتان. هنايا فاش رميت لي دي ديالي ما كانش في علمي ان يخرج هنا 2 4 وهنا 2. Alors on fait quoi? Un modèle probabilistique, on cherche à quantifier une information. يعني par exemple هاد l'événement de tel événement يعني واش يعني يمكن نقول انه هادو الريزولتا ديال ليكسبيريونس. نقولوا اوسي انهم يعني دي ليفينمون انا خرج ليا 6 في دي الاول،
و ليفينمون مثلا بي انا خرج ليا 4 في الدي الثاني. هادو جوج لي زيفينمون ولا جوج لي ريزولطا. الوغ قلنا ان موديل بروبابيليستيك هو يعني تنقلبوا على ان نكونتيفيو هاد لانفورماسيون. يعني باغ اكزومبل ليفينمون عنده بلوس دو شانس انه يوقع من انه يوقع ليفينمون الاخر، ليفينمون بي هذا سميتو هذا ليفينمون بي. فوالا. الوغ بوغ افوار هاد يعني الموديل بروبابيليستيك اللي تيخليني نلعب على شكون عنده يعني بلوس دو شانس انه يوقعش من ايفينمون عنده بلوس دو شانس انه يوقع. باش نصاوب هاد الموديل بروبابيليستيك خاصنا جوج الحوايج تقريبا الاساسيين. اولهم يعني نحط لي ريزولطا بوسيبل دو ليكسبيريونس، كاع لي ريزولطا بوسيبل في هاد ليكسبيريونس ديال لونسي دو دي. عندي لي ريزولطا يقدر يخرج ليا في الدي الاول، نلعبها بدي واحد مثلا، يقدر يخرج ليا في هاد الدي 5، يقدر يخرج 6، يقدر يخرج يعني يقدر يخرج 4، يقدر المهم غيخرجو بيسكو عنده من 1 حتى 6، يقدر يخرج من 1 حتى 6. اوكي. هنا شندوي هنايا قلنا اول حاجه في الموديل بروبابيليستيك انه نحط كاع لي ريزولطا بوسيبل ديال ليكسبيريونس ديالي. كاع لي ريزولطا بوسيبل تاع ليكسبيريونس ديالي تيتسمى لونيفير ديالي، باش نرمزو ليه اوميغا. اوميغا قال و لونيفير. شنو هو لونيفير؟ قلنا هو هما توت لي يعني لي ريزولطا بوسيبل، كل ريزولطا بوسيبل. فوالا. تاني حاجه في الموديل بروبابيليستيك انني يعني نسبيسيفي لا لوا دو بروبابيليتي ديالي. صافي دير كوا، صافي دير انني نقول مثلا يعني الريزولطا الفلاني ديالي دو بلوس دو شانس انه يوقع كو لي زوطخ ريزولطا، من انه مثلا يطيح في 6 ولا في 2 او ولا في سميتو في 4 اكسيتيرا. فوالا. يعني عندي اول حاجه، المهم نكتبها حفظ ياك كتبوا. عندي اول حاجه في الموديل بروبابيليستيك انني يعني قلنا écrire des résultats possibles. يعني كاع داكشي يخرج ليا دو ليكسبيريونس يقدر يخرج الفلانية. ثاني حاجة هو spécifier une loi de probabilité. Spécifier une loi de probabilité, ça veut dire que أنني نقول مثلا l'événement فلاني أو le résultat فلاني نخرج ليا مثلا 6، يعني راه عنده plus de chance أنه يوقع، يعني plus de chance أنه يخرج ليا résultat فلاني على أنه يخرج ليا les autres résultats. فوالا. في دي واحد نقول مثلا يعني غادي نلقى انه باش يخرج ليا 4، يعني جي بلوس دو شانس انه يخرج ليا 4 على انه يخرج ليا وجوه الاخرين. ماشي غنعرفوا ان في لو كا ديال لي دي هنايا ان ايكي بروبابيليتي يعني كل وجه عنده يعني متساوي، انه عندي دو شانس يعني ايغو انه يخرج ليا، يقدر يخرج ليا سميتو عندي يعني نفس لا شانس ان يخرج ليا 1 ولا يخرج ليا 2 ولا يخرج ليا 4 ولا يخرج ليا 5 اكسيتيرا. الوغ بور ريزومي ونساليو لا بروميير فيديو ديالنا، غنقولوا ان يعني موديل بروبابيليستيك يعني تنديفلوبي واحد لا ميزور يعني دو شانس اولا دو بروبابيليتي
نقولوا عليها دي ميزور دو شانس. دير شي باش نقول عندي واحد لا شانس كثر انني يخرج ليا واحد الريزولطا فلاني على ان يخرجوا لي زوطخ ريزولطا. يعني ان تنديفلوبي واحد الميزور ديال دو شانس او دو بروبابيليتي. يعني bien sûr en cherchant des situations les يعني bien sûr l'avenir est incertain, ولكن les résultats possibles sont précis et faciles à décrire. هنايا الريزولتا ديال لي دي راه يعني فاسيل ا ديكريغ. يعني فاش غنبغي نكتب الريزولتا ديالي هو كا، الريزولتا الاخر هو سميتو اكسيتيرا من 1 حتى 6. يعني لونيفير ديالي يعني ساهل ان نوصفو. Bien sûr, puisque il y a beaucoup d'événements dans notre vie découlent de la coïncidence, la probabilité ou les modèles probabilistiques نلقاوهم في لا كوانتم ميكانيك. الا نزلنا لتحت غادي يعني تقريبا لي لوا ديالنا ما تيبقاوش خدامين. ديك الساعه غنوليو خدامين غير يعني بلا لوا دو probabilité. غادي نقمروا بالعربيه لا هادي فين مشات وهادي فين مشات، الموليكول فين مشات، او هاد لا بارتيكول كيفاش كتحرك. بيان سور عندنا الماناجمنت، يعني الدومين اللي تنعرفو. يعني باغ اكزومبل يعني لا دوموند ديال لي كونسوماتور ما يمكنش نعرف انا كاع لي كونسوماتور اللي سي دومونديو الياتوارمون. هاد المفرد تزيد الياتوارمون يعني راندوم. يعني مفهمتي ما متحكمش انا، ما عرفتش انا شحال ديال مثلا لا دوموند ديال لي كونسوماتور ديالي. مثلا في الحليب، واحد الشركه ديال الحليب مثلا عندها واحد المدينه وخاصها تلبي الطلبات ديال لي كونسوماتور، ولكن هي ما عرفاش واش شحال ديال لي كونسوماتور كاينين وشحال واش كلهم غير الغد ليه غادي يبغيو الحليب او لا. يعني هنا تنبداو نلعبوا يعني على دي موديل بروبابيليستيك باش نخدموا. عندنا اوسي مثلا في الفينانس، يعني الناس اللي يدخلوا لا بورصه او اللي يدخلوا الفوركس باسكو سي ديسپونيبل سور انترنت ولا سميتو بور تو لو موند. راه غيعرفوا ان يعني هذوك اللي عندهم يعني لي ميور استراتيجي، وهاد لي استراتيجي مبنيين على دي ميثود يعني بيان سور بروبابيليستيك بور اناليزي لي دوني، راه هما الناس اللي عندهم لافونتاج في السوق. وكذلك المهم نتمنى تكون هادشي يعني شجعكم باش تكملوا في لا probabilité. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. غادي نلعبوا لي كارت ديالنا. السلام عليكم.